خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. الحمد لله سرا وجهرا، الحمد لله عشيا وإبكارا، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، ما أضاء برق ولاح، وما اتصل ليل بصباح، وما غرد حمام وناح، وما نادى المنادي حي على الفلاح. ثم ما بعد، يا أهل أبها أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تزف إليكم. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعني اليوم أدخل إلى قلبك، دعني اليوم أفتش في عقلك، دعني اليوم أدخل إلى سويداء حياة بيتك، دعني اليوم أطالع تاريخك وأيامك، دعني اليوم ثم اسمح لي أني أتدخل في بعض شؤون علاقاتك الشخصية. دعني والله بكل صراحة أتدخل في شؤون زوجتك وشؤون والديك وشؤون أولادك، شؤون زملائك، شؤون أصحابك. دعني بكل صراحة بعدما صليت المغرب ودعوت الله تعالى وابتهلت إليه، دعني يا رعاك الله، يا من تحب الله ورسوله، يا من أعلم يقينا أنك تسعى وأنت تسعين إلى الخير، لكن دعني أدخل إلى قلبك، أفتش في ذلكم القلب، أطالع ما فيه، وأنظر إلى أبواب كل إنسان منا اليوم يريد أن يلج منها. نعم أيها الفضلاء والأحبة الكرماء، حتى نلتمس واقعنا الذي نعيشه ونطالع تاريخنا اليوم. فاسمح لي بهذه الأسئلة، وقد تكون تلك الأسئلة حساسة، لكن هل توجد شخصيات في حياتك تكرهها؟ هل يوجد أشخاص في حياتك تبغضهم؟ هل يوجد أناس لو جاء أحدهم من طريق ذهبت إلى طريق آخر؟ لقد مضى على العيد الآن ما يزيد على 27 يوم. هل لك أقارب إلى الآن ما عيت عليهم؟ هل لك أرحام من الصلب لم ترفع لهم سماعة ولم تسأل عنهم ولم تستفسر؟ أيها الآباء، يا من تجلسون أنتم الآن في الصف الأول، يا من وخطكم الشيب، دعوني اليوم أسألكم أسئلة صريحة. هل أنتم راضين عن أبنائكم أم لا؟ هل كل أبنائكم أنتم راضون عنهم؟ هل رفعت يديك في جوف الليل وقلت يا رب إني راضي على جميع أبنائي فارضى عنهم؟ هل دعوت أنك راض عن زوجتك التي بجوارك؟ هل أعلنت بين يدي الله تعالى وقلت يا رب هذه المرأة شريكة حياتي 20 و30 و40 سنة، يا ربي إني راضي عنها فارضى عنها يا رب؟ كم مرة قلتها؟ كم مرة قلتها؟
هل فعلا يوجد بيننا من حقق حبه لغيره؟ يقول مولى عند عمر: كان عمر يدعو في كل ليلة إلى ما يزيد على 300 أخ في الله كلهم يحبهم في الله. هذا الوداد، هذا الحب، هذه الرحمة، هذه الأمور كلها أين هي اليوم في الحقيقة من حياتنا؟ ربما دخلت عليك، لكن كم عدد إخوانك؟ وكم عدد أخواتك؟ كم عدد مشايخك؟ كم عدد أساتذتك؟ ولاة أمرك؟ الصالحون في المجتمع؟ كم شخصية تدعو لها؟ كم من إنسان تعلن حبك له؟ كم؟ إخوانك وأخواتك، هل أنت بكل صراحة تعلن حبك لهم؟ أم أن الفئوية سيطرت علينا اليوم؟ قسمنا الفئوية في كل أوساط المجتمع، وصار الإنسان منا بدل أن يكون يسلم على من يعرف أو من لا يعرف لقد انقطعت من حياتنا، وصار حتى من يعرفهم اليوم تختلف تحيته لهم. فطالع إخوانك، كيف تعاملك معهم؟ وكيف حياتك معهم؟ أهل زوجتك، ماذا تكن لهم من الحب والمودة؟ والد هذه الزوجة التي استأمنك عليها، ماذا تكن له من التقدير والاحترام؟ أمها، ماذا تجد في قلبك لها؟ لقد ودعت العيد، أسألكم كلكم، من أزواج بناتكم رأيتم منه هدية خلال مدة زمنية؟ معاشر النساء، أليس بطبيعة الإنسان الميل إلى حب أن يحسن إليه من أحسن إليه؟ لكن لماذا هذا البخل النفسي؟ أنا لا أتكلم عن الهدايا المالية، لكني أتكلم عن البخل النفسي، بخل العبارات، بخل الثناء، بخل الرحمة، بخل الشفقة، بخل لكنه من نوع آخر وصنف آخر. دعني أنتقل معك إلى أصحابك وزملائك. لماذا قست قلوبنا اليوم في تعامل بعضنا مع بعض؟ لماذا؟ لماذا؟ أشد شيء يؤلمني عندما ترى عاملا يحسن إلى والدك وأنت موجود، وترى خادمة في المنزل وإن كانت موظفة تحسن إلى أمك وتقوم بها وبناتها ينظرون ويشاهدون. ترفع تلك الأمة أكفها تدعو لتلك العاملة، لكن لا تدعو لبنتها، لا تدعو لبنتها. لماذا؟ لماذا؟ هنا السؤال الذي نريد اليوم. اسمحوا لي أن أبدأ معكم بهذه القصة، وقبل أن أبدأ بها تقول بنت سعيد بن المسيب وهي تصف لنا طريقة التعامل مع الزوج، وهذه الطريقة نحتاجها اليوم في التعامل مع آبائنا، مع أمهاتنا، مع مشايخنا، مع كبارنا، مع شيوخ قبائلنا، مع كبار القوم منا. أصبحنا اليوم نفتقد شيء. تقول رحمها الله، تقول إننا نتعامل مع أزواجنا كما تتعاملون أنتم مع ملوككم. تتعاملون مع ملوككم، نحن نتعامل مع أزواجنا كذلك. أسألك بالله، كيف تعاملك مع والدك؟ أتمنى من كل أب جالس معي الآن أنه يسأل نفسه هذا السؤال، واسمع معي هذه القصة واحكم. دعيت في رمضان الماضي عند أحد الفضلاء من الوجهاء، وتخيل معي ما حدث، ثم يبدأ التعليق بعد ذلك.
زرت ذلك الرجل وهو رجل قرب 70، وأبناؤه في 40 ودون ذلك، كلهم موجودون في المجلس. دخلت المجلس فإذا بي كأني أرى حرسا وخدما، حرس وخدم. أنا لا أعرف أبناءه، أعرف 2 أو 3، أما الباقي لا أعرفهم. لكنني تفاجأت إلى ما يقرب من 10 أشخاص، كل يقف ويطالع نظرة الأب وبأي توجيه يوجه. لم يجلس أحد منهم، مع أن الرجل الثري هذا عنده الخدم وعنده الحشم وعنده الصبابين وعنده كل شيء. أنا جالس أراقب الآن ماذا يحدث. دخلت، أجلسني الرجل بجواره، لم يجلس أحد من الأبناء، لم يجلس أحد حتى جلس الأب. فلما جلس الأب واطمأن، وإذا بالأبناء يجلسون. قرب الإفطار في رمضان، واحدا منهم هو الذي يراسل الأب: والدنا كل شيء جاهز. الثاني يخاطب الأب كذا، والرابع. أرى مراسيم غريبة وعجيبة من الأبناء. ثم أفطرنا وصلينا. الأبناء جلوسهم، طريقتهم، انصاتهم، تطرح قضايا في ذلك المجلس وهم رجال كبار، لا ترى أحد منهم يتكلم، لا يتدخل في الحديث، لا يبدي رأي. أردت أن أسمع من واحد منهم كلمة ما سمعتها. أعرف أحد أولاده فقد استضافني في لندن وأكرم بوفادتي لأن والده أمرني، وهو لبق متحدث متكلم، كلهم يملكون تجارة ويملكون شهادات عالية، لكنهم أمام والدهم لا يعتبرون شيء، لا يعتبرون شيء. أنا أشاهد المنظر وأرى هذا الاتزان العجيب في تلك الهيئة، في جلوسهم، في احترامهم، في تقديرهم، في كل صغيرة وكبيرة. المجلس مليان من الضيوف. اكتشفت أن هناك رجالا أتوا في المجلس أصحاب حاجات، انتبهوا معي. فإذا بالأب يشير إلى أحد الأولاد، يشير له، فإذا بذلك الولد الرجل يخرج مع أولئك النفر فيعطيهم بعض الصدقات. كل ولد من الأولاد له مهمة، كل ولد له مهمة يقوم بها، كأنهم موظفون على أحسن طراز في الأدب والاحترام والتقدير. تسامرنا مع الرجل، حاولت أن أتكلم مع أحد أولاده، حاولت كذا، وإذا بالجميع كل وهم كبار في 40 و30، ولكن جاء ختام المجلس فإذا بي يرافقني الرجل وأنا خارج من المجلس، ولكن أبناءه من بين يده ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله. ودعته وودعتهم، ولكنني قبل أن أودعهم قلت لهم: بيض الله وجهكم، أسأل الله جل وعلا أن ينفع بكم وأن يبارك فيكم على ما رأيت من قيامكم وخدمتكم وعنايتكم بوالدكم هذا. انتهى المجلس. ارجع إلى بيتك، طالع أقاربك، ربنا سبحانه وتعالى أعطانا آية تعطينا قمة الأدب في كل حياتنا. اسمع ما يخبرك الله جل وعلا به: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه
وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لقد رسمت لك ماذا تقول، ورسمت لك ماذا تفعل، ورسمت لك ما هي أفعالك في حضورهم وما هي أفعالك في غيابهم، رسمت لك ما تفعل في حياتهم، ورسمت لك ما تفعل بعد مماتهم. كم مرة أسمعت والديك دعائك؟ كم مرة كل ما قابلت أبوك قلت يبه أسأل ربي أن يوفقك؟ اسمحوا لي أقول لكم شيء، ليش حن دائما نطلب الدعاء من الوالدين؟ ليه حن ما ندعو للوالدين؟ ليه ما ندعو للوالدين؟ لو سألت كل رجل الآن موجود هنا، أما تحب أنت أنك تسمع من ولدك الدعاء؟ أما تحب أن تسمع من بنتك الدعاء؟ أما تحب أن أذنك هذه وأنت ذاهب إلى عملك وأنت قادم من عملك وأنت صحيح وأنت مريض تسمع ذلكم الولد يدعو لك بالجزاء والإحسان؟ أما تسر لو سمعت من ولدك عبارة يقول لك فيها جزاك الله خير يبا أنك ربيتني، جزاك الله خير يبا أطعمتني، جزاك الله خير يبا سكنتني، جزاك الله خير يبا قمت بي، جزاك الله خير؟ كيف سوف يكون أثرها في قلبك؟ ما هو أثرها في نفسك وأنت على سفرة الطعام تسمع أجمل الثناء من أولادك؟ نحن لماذا اليوم نطالب الرحمة فقط من الآباء؟ لماذا لا نطالب الرحمة من الأبناء للآباء؟ لماذا لا نطالب الرحمة من الأبناء للآباء؟ ما ذكرته لكم والله اليوم نحن بأمس الحاجة. دائما الأبناء يطالبون الآباء بالتكريم. من منكم اليوم يفكر معي أن يقيم حفلة تكريم أو عشاء تكريم أو غداء تكريم بين جماعته، بين أهله، بين قرابته، ليكرم هذا الأب؟ هذا الأب، نعم هذا الأب، هذا الأب الذي ربما قدم لك من الأشياء ما قدمها لك أحد. هذا الأب الذي يحتاج منك إلى تغريدات وإلى كلمات وإلى رسائل وإلى عبارات، يحتاج منك في الحقيقة أن أمام الناس تثني عليه، أمام إخوانه تثني عليه، أمام جماعتك تثني عليه، أمام أهل أمك تثني عليه، أمام أنسبائك تثني عليه. لماذا؟ نعم إننا نحتاج إلى هذه الرحمة المفقودة، هذه الرحمة التي نلتمس فيها تعزيز المعنويات عند الآباء. كم يقابلك أب تدمع عينه ويتألم قلبه من كثرة الالتزامات المادية والاجتماعية إلى غير ذلك من الأمور. يقول أحد الأدباء، يقول لو كان الأمر بالعقل لما تعب الرجل على أبنائه وأنفق عليهم عصارة حياته، جاع ليطعمهم، ترك مركبه من أجلهم،
ضحى بلباسه من أجلهم، وربما يترك مسكنه أو غرفته أو مكان مبيته من أجل ولده. لماذا يكافئ هذا الأب بهذا الجفاء؟ لماذا يكافئ الأب بهذا الجفاء؟ لماذا لا يكرم ويشرف ويعز ويرفع قدره ويعلو شأنه؟ لماذا؟ إننا فعلا اليوم بأمس الحاجة من أبنائنا وبناتنا أن يستشعرون هذا الأمر كله، أن تكون مصدرا. وتتذكر ذاك الصحابي الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، إني أريد الجهاد، ولكنني تركت والدي يبكيان. لاحظ الموقف الآن. الحبيب عليه الصلاة والسلام يريد أن يربي هذا الرجل بتربية راقية، يريد أن يغرس في هذا الرجل شيئا عظيما، فيقول له عليه الصلاة والسلام: ارجع إليهما. منعه من الجهاد. ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. كم مرة خرجت من البيت ووالدك يبكي؟ كم مرة خرجت من البيت وأمك متحجرشة فيها غصة الدمعات؟ كم مرة أغلقت سماعة الهاتف على أحد والديك وكان هو في شدة العصبية والبكاء والتألم؟ كم مرة همشتهم؟ كم مرة ما رجعت لهم الشور ولا الرأي ولا خبرتهم؟ أعظم حزن تقول لي إحدى الأمهات، تقول: والله العظيم إن بعض أولادي وبناتي ما أدري والله وين راحوا ولا وين جاوا إلا عبر سناب شات. تقوم أختهم تتابع سناب شات وتقول لي: يمه ترى أخوي فلان في المكان الفلاني، دولة بعيدة في منطقة أخرى. يمه أختي ما شاء الله رايحة مع زوجها في المكان الفلاني. تقول الأم، تقول: أنا ما أعبر حق أختهم هذه اللي تقول لي، لكنني أنا أجد غصة. أنا اللي كنت أترك المناسبات من أجلهم، أنا اللي كنت تاركة كل شيء من أجلهم، أنا كنت المضحية من كل شيء، أنا اللي كل حاجة. ليس أنني أتقصى أخبارهم، لكن يفرحني ما يفرح أي إنسان. يفرحني أن ولدي يقول لي: يمه استودعش الله، يمه ترى أنا رايح. لا والله ما أبغى منهم شيء، لكن أنا حقيقة تكون قنوات التواصل والجوالات البعيد هو الذي يعلم عن أبنائي، وأنا لا أعلم عن أبنائي. من أين تورثنا هذا؟ لماذا تترفع على والديك وتحس أن إخبارك لهم أو طلبك للدعاء منهم إلى غير ذلك من الأشياء؟ ثم اسمع معي هذا السؤال واسأله نفسك: وهل أذنك سمعت ما أقول أم لا؟ أليس أخبرنا عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح فقال: رضا الأب رضا الله من رضا الوالدين؟ رضا الله من رضا الوالدين. كم مرة أنت سمعت أن والدك أو والدتك قالت لك: راح يا ولدي محمد، وراح يا ولدي سعيد، وراح يا ولدي صالح، تراني والله راضية عنك؟ كم مرة سمعت؟ كم مرة أمك قالت لك: راح يا ولدي تراني راضية عنك؟ بالله عليكم كيف يوفق من لم يرضى عنه والده؟ كيف يوفق؟ لابد أن تعلم أن العقوق أنواع، لكن يوم أن تفقد الرحمة والشفقة عليهما ماذا عساك تنتظر؟ يقول لي أحد الفضلاء: نحن 3 أولاد،
تقاسمنا مواعيد العناية على والدي، فقد أصبح والدي في مرضه في شبه الغيبوبة والضعف عند أخي المتقاعد، ولكننا نحن الثلاثة تقاسمنا 24 ساعة بيننا، فأخي يكون وقت الدوام وأنا أمسك النوبة الثانية وأخوي الثاني يمسك النوبة الثالثة. والله لا نعمل شيء للوالد، لكن وجودنا بجواره إناس له نفسي، هو لا يحس بنا إحساس كامل، لكن مهمتنا فقط بعد كل نص ساعة نقلب الوالد على الجنب الأيمن، وبعد نص ساعة نقلب الوالد على ظهره، وبعد نص ساعة نقلب الوالد على الجنب الأيسر. هذا هو عملنا. ثم اسمع كمال القصة. يقول هذا الرجل وقد التقيت به في منطقة أخرى: والله يا شيخ إني قدمت على نقل من عملي هذا إلى المنطقة التي فيها والدي وإخواني حتى لا يحظى إخواني الاثنين بالأجر وأنا أكون فترة الإجازات. لا والله، إننا والله نتنافس تنافس شديد لكي نخدم هذا الوالد ونحتسب الأجر فيه إلى الله. لا يسمعون عبارات ثناء ولا عبارات مادح، ولا ينتظرون إرث ولا ينتظرون شيء، إنما يعملون ذلك الشيء. يقولون: كما رحمنا صغار نرحمه والله كبيرا، نرحمه والله كبيرا، نرحمه والله كبيرا. إننا اليوم بأمس الحاجة. يقول لي أحد الفضلاء: أمي تحب مكة حبا عجيبا، أمي تحب مكة حبا عجيبا، ونحن أولادها تقاسمنا شهر رمضان بيننا، تقاسمنا شهر رمضان، فواحدا منا يذهب في العشرة الأولى، والثاني في العشرة الثانية، والثالث في العشرة الثالثة، وبعض أخواتي يقومون بالتسلية برا بهذه الأم وعناية بهذه الأم وقياما بهذه الأم. أي رحمة في قلوب هؤلاء، أي رحمة يجدها أمثال هؤلاء. عندما نتكلم في مثل هذا إننا اليوم بأمس الحاجة أن نقدم شيئا من العناية. ما أروع صور البر التي تريد أن تعيشها. لقد قال الله لك: وبالوالدين إحسانا. فالأب الثري غير الأب الفقير، والأب العالم غير الأب غير العالم، والأب التاجر غير الأبو اللي مو تاجر، والأب المثقف غير الأب اللي مش مثقف، والأب اللي من أسرة فارهة جدا غير الأب اللي من أسرة بسيطة، والأب اللي يكون منصبه أعلى منك أو أنت أعلى منه مو مثل الأب الذي ما عنده شيء. والأب إذن الإحسان يختلف. لو كان أبوك يملك منطقة عسير كلها وعشرات الخدم والحشم بين يديه، إنه يحتاج إلى الإحسان. لو كان والدك أعلم العلماء يحتاج إلى الإحسان. لو كان والدك مسؤول كبير يحتاج إلى الإحسان. والله لو كان عند والدك من يخدمه من عشرات الألوف، لكن تحسيسك أنت. فرق بين عنايتين. العناية الأولى، وهذه صورة بر راقية، أن يتفقد الابن الأب، لا يتفقد الأب الابن. فرق بين الأب اللي يتصل ويقول: وينك يا ولدي، ومتى بتجي يا ولدي، وين رايح يا ولدي، ومن معاك يا ولدي. فرق بين الابن الذي يتصل على الأب، يتصل عليه: تأمرني بشيء، توصيني على شيء، تحتاجني في خدمة، عندك شيء ضروري يبه، تبي تروح مكان، خاطرك في شيء. شفتوا الفرق بين الاثنين؟ شفتوا الفرق بين الاثنين؟ تخيل ولدك
يجيك الليلة ويقول لك يبا خاطرك في شيء، تبي تروح مكان، تبي تزور أحد. ترى الأب اليوم تظلم به الدنيا، فأولاده لا يعرفونه إلا من أجل المادة. بعض الآباء اليوم خلافات يعيشها داخل البيت من سرقة بطاقات الصراف من أبنائه، وربما خيانة بعضهم مع بعض. هل تعلمون بصورة أخرى من الرحمة أمام الآباء أن لا تغتاب أحد إخوانك، ولا تحرش والدك على أحد، ولا تحرض أمك على إحدى أخواتك، بل تحاول أن تسعدهم وأنت أمامهم. بل كلما حسست أبناء والديك أنك الابن الذي تريد أن تقدم الخدمة، ويأتي الآخر ويقدم الخدمة، نريد روح التنافس بين الأبناء من أجل والديهم. لماذا ذاك الصحابي يقول له صلى الله عليه وسلم أنت ومالك لأبيك؟ إذا ماذا يقول الشاب الذي وقع في المخدرات، والشاب اللي وقع في التكفير والتفجير؟ ماذا يقول هذا الشاب المفحط؟ ماذا يقول هذا الشاب الذي تعب والده حتى زوجه أو درسه أو علمه، ولكن كل يوم صانع مشكلة مع زوجته، وكل يوم في قضية، وذاك دخل في الديون، وذاك دخل في السجون، وذاك تشاجر مع عائلة فلان ومع قبيلة فلان وعنده حقوق على كذا؟ ماذا يكون موقف هذا الأب؟ أسعدهما قبل أن تبكيهما. نعم أيها الفضلاء، نعم أيها الأحبة، إننا بحاجة اليوم إلى زراعة شيء مهم جدا قال الله عنه وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. زرت أحد الأقارب يوما من الأيام، رجلا في 80، وأنا جالس معه، دخل ولده وولد ولده الثاني، فغاب عنا ما يقرب ربع ساعة، ثم أتى معتذرا لي اعذرني أنني لم أجلس معك. قلت جزاك الله خير وبارك الله فيك. قال لا والله يا شيخ، والله غيابي توني جاي من المستشفى جايب الأدوية للوالد، وأنا أو أحد إخواني حريصين على أننا نرتب أدوية الوالد، نرتب أدوية الوالد، نقوم بترتيبها، فيستعمل أدوية الصباح وأدوية الظهر وأدوية المساء، وكلها نضعها في علب خاصة نريح فيها الوالد. والدهم مثقف ومتعلم وأموره طيبة، ولكن خدمة من البر عجيبة من هؤلاء الأبناء في متابعة أمور الصحية للوالد. كل منهم يسافر مع والده كل سنة ويتابعون العلاج كل وقت، وكل يتنافس مع الآخر. أين هذه النماذج اليوم من حياتنا؟ والله لو كان والدك من أثرى الأثرياء. قابلني رجل تاجر من أكبر الشركات في المملكة هذه السنة في محاضرة في مكة في الأبراج، وسمع مني إحدى القصص في بر الوالدين، وجاءني وقال لي معك فلان والعائلة معروفة كبيرة في المملكة، فقال والله إنك كأنك تتكلم عني وعن حياتي في بيتي. قلت ماذا؟ قال والله خير الله جل وعلا علي كثير، لكن والله ما ذكرته حقيقة. أولادي الحمد لله منهم الطبيب ومنهم المهندس وفي خير، لكن والله مشاريع الخير التي قدمتها وكثير من الأعمال الصالحة أمام هذا الموقف الذي أنت ذكرتني به في المحاضرة أقف عاجزا. قلت ما هو؟ قال جاءني ولدي الكبير يوم من الأيام وعنده ملف، هذا الملف قال لي الولد تفضل يبا هذا الملف هدية. تخيلوا ملفا كيف يكون هدية؟ فتحت الملف أطالع الملف فأجد مسجدا كبيرا قد بني في أحد الدول بمرافقه بمدارسه بأشيائه بأمور كثيرة قد بني عليها هذا المسجد. ثم أطالع أن هذا المسجد فيه لوحة مكتوب عليها هذا المسجد باسمي أنا شخصيا
فلان الوالد فلان ابن فلان الفلاني حفظه الله تعالى. وفيه صور الافتتاح وفيه صور الناس. هذا المسجد قيمة تكلفته لا تكلفني والله ولا شيء، لكنني كوني أرى هذا العمل الصالح يفعله ولدي وأنا حي ثم يفاجئني به، أرى أنها كرامة من الله جل وعلا لي أنا. دمعت عيني وتأثرت من ذلك الموقف. كم آباؤنا اليوم بحاجة إلى مثل هذا. اسمعوا معي الموقف الآخر. أحد الزملاء من الفضلاء قال لي: هل ترافقنا إلى دولة أندونيسيا؟ قلت: عسى خير إن شاء الله. قال: عندنا مفاجأة، والدهم كبير ووالدتهم كبيرة ولكنهم نحسبهم فضلاء وأخيار. اجتمع الأولاد والبنات ووضعوا لهم صندوقا، وكل وضع في هذا الصندوق من المال، وجاءوا إلى الندوة العالمية وأقاموا مسجدا باسم الوالدين فلان ابن فلان الفلاني والوالدة فلانة بنت فلان الفلاني. وذهاب الأبناء الآن هو لافتتاح ذلك الجامع. ذهب 3 تقريبا أو 4 ليفتتحون ووثقوا ذلك بالافتتاح. فلك أن تتخيل أبا وأما يجدون من أبنائهم صورة من صور الإحسان وهم أحياء، وهم أحياء يرون أبنائهم رحماء بهم وهم أحياء. كيف لا يكونون رحماء بهم وهم أموات؟ رحماء بهم وهم أحياء، كيف لا يكونون رحماء بهم وهم أموات؟ إنها نماذج. نحتاج اليوم أيها الأحبة أننا نحقق نماذج البر. إن خلافك مع أخيك عقوق لوالديك، إن قطيعتك لأختك على أتفه الأسباب عقوق لوالديك. لا يجوز أن تبكي أمك. خلافك مع زوجها لا يجعلك تفسد علاقتك معها. أين الرحماء بينهم؟ لماذا لا نكون رحماء فعلا؟ أيها الأحبة، إنني والله حرصت اليوم على أن أذكر النماذج المشرقة، ليس النماذج السلبية، النماذج المشرقة. نعم، لكن يوم أن ترى الطرف الآخر. دخلت في قضية صلح، وإذا الأم أوصت ب3.5 ملايين لبناء هذا الجامع، ولكن قدر الله للأم أن تموت قبل إتمام البناء، فنقصت الميزانية. فقام هذا الأخ لإخواني وخواتي وقال لهم: وكل قد ورث ملايين من الأم فضلا عن الأب، خير الله كبير. قال: يا إخواني، أمي رصدت 3.5 مليون، والمسجد الجامع يحتاج الآن 3 مليون ناقص لنشارك كلنا في هذا الأجر. فوقف ذلكم الأخ وقال: لا، كل يأخذ حقه ثم ما يريد أن يضعه. لم يشاركهم في ريال واحد. تشارك بقية الإخوان وبني الجامع وصلى الناس فيه باسم والدتهم. يقول الأخ لي بعد سنة تقريبا وأشهر تتصل بي زوجة أخي هذا قطعنا، تدابر معنا، تشاجر معنا، تناطح معنا، أصبح همه في الإرث لا همه في الرحم ولا همه في الصلة. بعد
ذلك الاتصال من زوجة مكظومة تبكي وتتألم وتقول: ما أردت أن أتصل والله لكنني أطلب طلبا. قال: ما طلبك؟ يقول: طار عقلي بعيدا. إيش صاير؟ قال: متى رأيت أخوك؟ قال: من زمان ما رأيناه، لا يحضر مناسباتنا ولا لأعيادنا ولا أمورنا. قالت: أخوك الآن له أكثر من سنة وأشهر، لا يأتينا إلا يوم أو يومين، وباقي الأيام كل مسافر خارج البلاد. أخوك أخذ الملايين، والله أكن معك صريحة، إننا الآن أنا وأبناء أخيك نستحق الزكاة، بل هو خارج البلاد الآن يتصل بي لكي يريد مال لكي يرجع. أنا لا أريد منك مال ولا من إخوانك مال ولا من خواتك مال، أنا عندي طلب واحد: أن تسعون والله لمنعه من السفر، لمصلحته لا لمصلحتنا. فأنا أعرف ماذا فعل بكم وأعرف ماذا قام، لكن الله ابتلاه في هذه الألوف والملايين، حصدها في طريق الشيطان وذهبت كلها، وأصبح الآن لا يملك شيئا. لماذا لا نعتبر؟ لماذا لا نعتبر؟ لماذا لا نعتبر؟ لماذا لا نعتبر؟ إنك يوم أن تحسن لوالديك وتسعى لهما وتبذل لهما وتنفق لهما، تخيل عندما تأتي بوصل موجود فيه 1000 ريال أو 2000 أو 5000 ريال عن طريق جمعية معتبرة في هذا البلد المبارك، وتقول: يبا تراني سويت لك بير في الدولة الفلانية. طالع، تخيل الأثر اللي بيكون على والدك. تخيل والدتك تصنع لها بئر أو تقيم لها مشروعا أو تفعل لها شيئا. واسمع معي، مسجدا بالشرقية عندنا دعيت لإلقاء محاضرة في ذلك الجامع، فإذا بي أتفاجأ أن مسجدا بني في أحد الأحياء القديمة لاكتظاظه بالسكان، فإذا بإمام الجامع يخبرني بالقصة. قال: هذا الجامع باسم فلانة الفلاني على نفقة ولدها. ما قصة هذا المسجد؟ هذا كان معلما في التربية الرياضية، ولكن والدته كلما أراد أن يحسن إليها قال: يمه ادعي لي إن الله ربي يوفقني ويغنيني. وش تتمنين يا أمي؟ قالت: يا ولدي ما أتمنى إلا أن الله جل وعلا يرزقني مسجد وصلي فيه. كل ما سألها: يمه وش تتمنين؟ قالت: مسجد وصلي فيه. قدر الله جل وعلا أن الأم ماتت، والولد دخل في التجارة وخرج من التدريس. فأول شيء فعله، يقول لإمام المسجد، يقول: تعجبت أن الرجل أول ما جاء يريد أن يهدم هذا الجامع ويبنيه من جديد سألني هذا السؤال. قال: شوف يا شيخ، لا أريد من أي شخص ريال واحد في هذا المسجد. 1 2. شوف يا شيخ، هذا المسجد أريد أن أضع فيه كل شيء من الطراز رقم 1، وقد رأيت أنا هذا من أبوابه ونوافذه وتكييفه وفرشه وكل شيء فيه. قال: كان يشرف عليه بنفسه. المهم أنا لم أعرف القصة، يقول الإمام أن القصة في والدته، ولكن عناية ذلك الرجل بذلك المسجد وباسم أمه خصيصا هو استجابة لطلبها رحمها الله، استجابة لطلبها رحمها الله، حتى بنى المسجد ولا يزال يتكفل به إلى لحظة تلك التي زرتها، وهو يقول: يتابع معنا والله كل حوائج ذلك الجامع، وكلما اتصل علي قال: جامع الوالدة ناقصكم شيء؟ جامع الوالدة تحتاجون شيء؟ جامع الوالدة كذا؟ إياك أن تأخذ شيء من الناس،
إذا احتجتم شيئا أو نقصكم شيء تواصل معي شخصيا. يقول: تعجبت من هذا الرجل وهو دائما ينص على بره بأمه وإحسانه لأمه. قال: أمي رحمها الله ماتت وكنت أتمنى أنها سجدت سجدة واحدة في هذا المسجد. تمنيت أن أمي سجدت سجدة واحدة في هذا المسجد، لكن الحمد لله أن الذي أعانني وأغناني حتى فعلت هذا الذي كانت أمي تتمناه. أيها الفضلاء، نعم، من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. وصلة الرحم أنواع، فمن والديك صلته بالمال، ومن والديك من صلته بالإحسان، ومن والديك من صلته بالسمعة الطيبة، ومن والديك صلته بدراستك وتعليمك وتفوقك ومكانتك في المجتمع، ومنهم من صلتك به في خدمته والعناية به وبره. وصور مشرقات في الحياة اليوم نحتاجها. إننا اليوم أيها الأحبة بأمس الحاجة إلى قاعدة رحماء بينهم. نعم، تلك الرحمة التي لا تنزع إلا من قلب قاسي، من قلب قاسي. ما شعورك وشعورك أنت عندما تموت الأم ولا يعلم بعض أبنائها بها؟ ما رأيكم يموت بعض الآباء لم يصلي عليه بعض أبنائه؟ ما رأيكم وأنت ترى ضعف الرحمة في قلوبنا اليوم، ضعف الرحمة في قلوبنا اليوم؟ أيها الأحبة، انطبقت الصخرة في حديث أصحاب الصخرة: وكان من التوسل المشروع بالعمل الصالح ذلك الذي قد قال: إنه كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبق قبلهما ولا أقدم عليهما أهلا ولا مالا. فهل يا ترى هذا موجود اليوم بيننا؟ من كانت عنده أحزان وعنده آلام وعنده أوجاع ليطالع عملا صالح يفتش، لعل عندك بر بأم أو برا بأب، تدعو الله جل وعلا أن يتقبل الله منك وأن يعافيك وأن يشافيك ببرك. الأسبوع الماضي وكنت في أحد المستشفيات زيارة، وإذا بأحد الذي وقع له حادث بسيط ودخل في غيبوبة، شاب في 38 سنة. شوف صلة قيمة البر عندما تسمع أب أنا وهو فقط وولده في العناية المركزة، فإذا بالأب يقول لي: يا شيخ، ولدي هذا علي، ولدي هذا عمره 38 سنة وهو في صحة وعافية، لكن وقع له أمر ضرب رأسه في الحائط وهو يلعب وهو رياضي وقوي، ولكن قدر الله جل وعلا. فإذا بالأب يقول: لكن ولدي هذا 38 سنة ما أذكره أنه لم يطيعني، ولا أذكره أنه آلمني، ولا أذكره أنه آذاني، ولا أذكره أنه يوما من الأيام كدرني. فقلت لذلك الأب: إن كان لك من دعاء صالح فقل: يا رب إن هذا الولد بارا بي فأسألك برك به. اللهم يا رب إن هذا الولد بارا بي فأسألك اللهم أن تبر به. نعم، كلما فتشنا اليوم في الصور والحياة المشرقة قلنا إننا اليوم بأمس الحاجة إلى تلك الرحمة التي نحتاجها اليوم.
خطوات أخيرة أذكرها لك في ختام هذه المحاضرة. إنما تأملها، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. فكيف والله يقول لك أن اشكر لي ولوالديك. يا الله يا الله. إذن ربي نفسك على الشكر، ربي نفسك على الشكر. قل يوم بيض الله وجهك، يوم بيض الله وجهك، جزاكم الله خير. كل ما أمام أبنائك، حتى تربي في أبنائك أمام أبنائك، قل يوبا جزاك الله خير. يوم تبي أنت اللي خدم أبوك، تبي تكون سعيد، ولدك موجود، أنت خذ الدلة وصب له، طالع الأثر. ولدك موجود، والله يوم تتصل علي الوالدة وعيالي الحمد لله كبار وشروا عيالكم جميعا وكل واحد بسيارته، قدر ما أستطيع ما أقول حق واحد من عيالي ودوا جدتكم، لا والله إني أستانس يوم أنتظرها عند بيت ولا في مناسبة، وهي تقول لا يا ولدي راح أنت مشغول. قلت لا أنا اللي بوديش، أنا اللي أروح أجيبش، أنا اللي كذا. لماذا إني النبي أمس الحاجة إلى هذا. يوم تقدم هذا الدرس أمام أبنائك أمام بناتك، يوم تأخذ غداك وعشاك وتروح حق أبوك وتتغدى وياه ولا تتعشى وياه مع الوالدة، كم هذا له أثر. بعضنا ينتظر يوم الجمعة علشان يتغدى عند أبوه وعند أمه، ولا جاء بعد مسك الجوال وقعد طول الوقت عليه. لا والله ما هكذا البر. يوم تتغدى وياهم وتستونس وياهم، عيالك انت معاهم 6 أيام وذول يوم واحد. لذلك إذا كنت في نفس المنطقة، نصيحة لوجه الله، نصيحة لوجه الله، نصيحة لوجه الله، زرهم يوميا وطالع البركة اللي بتحل عليك. مو معاك كلمهم يوميا. مشكلتنا اليوم بعضنا إذا اتصل على والديه قالت أكيد أمه صاير له شيء، لأنه متعودة. تتخيلون بعض الأمهات تقول أنا اللي أتصل على عيالي، أنا اللي أتصل عليهم. ماذا تسمون هذا؟ إذا نحن بحاجة إلى قوة التواصل الروحي والوجداني والكلامي والإحساسي. اجلس بقربهم، لا تجلس في الزاوية هذه وأبوك في الزاوية ذي، لا، أبوك مثل الأمير مثل الملك، قم لقيامه واجلس لجلوسه، لا تقم قبله ولا تمشي قبله ولا تتكلم وهو يتكلم ولا تقاطعه بالحديث. انتبه، ذكر ابن قدامة رحمه الله آدابا راقية وهو يتكلم عن عظمة الوالدين، إذ يقول رحمه الله والدك لا تمشي قبله ولا تتكلم قبله ولا تقاطعه بالحديث ولا تقف، انتبه، على رأسه كأنك تأمره أو تنهاه أو تزجره، ولا تتأفف لقوله. بعضنا اليوم تسمع يكلم مديره في العمل، يكلم مديره في العمل، أبد اللي تامر به يا أبو محمد، أبد شورك يا أبو محمد وهداية الله، اللي ترى طال عمرك. ولكن يكلم أبوه، طيب اقبل رأيي، اقبل قولي، وأنا ما لي رأي بينكم. شفتوا الفرق؟ مديره في العمل يقول أبد اللي تشوفه، لكن أبوه ما يقول له اللي تشوفه يبه. أبوك هو أولى أن تجعل رأيه هو الصواب دائما، وتقول أبد رأيك يبه وإن كنت تخالف الرأي. بعض مشايخنا علمنا درسا، ألا وهو أنك تركب مع والدك في السيارة، تحصل أبوك يقول لك إيش؟ لف يمين، لف يمين، ويوم تخطي يعرف أنه هو إيش؟ كان غلطان، لكن يوم يقول لك يمين لا تقول له يسار.
قال حتى يكون الخبر منه لا منك. شوف قمة البر، شوف قمة البر كيف، قمة البر وين وصلت. يقول لك يمين تلف يمين علشانه. بعضنا اليوم لو يركب مع أبوه السيارة يتناطرون في السيارة وتشاجرون في السيارة ويختلفون بالسيارة، صح ولا لا؟ واقع ولا واقع؟ بل لو سألتاكم كلكم أنتم الحين بعضكم لا يحب ما يحب يامر على عياله، لأنه إذا اتصل على ولده قال يبا ترى ودنا بكذا، قال عاد هالوقت عاد هالوقت. ولكن يسأله أبوه يقول له يبا إيش هالجوال الثاني اللي في يدك؟ قال يبا هذا جوال العمل. أبد أنا على الكولمي. يعني إيش؟ مجرد ما يتصل بالعمل إيش؟ يحضر. لاحظتوا معي؟ ولكن سبحان الله العلي القدير مع والديه غير ذلك، مع والديه غير ذلك. رأيت أنا من أصناف البر من يجلس على سفرة الطعام مو بس قضية الأدب إن ما آكل قبل أبوي، لا لا، شفتوا قارورة الماء هذه يفتحها حق أبوه، كل شيء يخدمه على السفرة، يخدم أبوه على السفرة في كل شيء، وأبوه صاحي وقوي وكل شيء. كل استشعار البر، استشعار العناية، استشعار كل شيء. أعرف رجلا أبوه من الشيبان وأبوه يحب مطعم قديم. تخيلوا يجي حق أبوه يقول يبا مالك خاطر تروح المطعم الفلاني، ويقوم يودي أبوه هالمطعم هذا، يوديه برا بس أنه يستانس. تخيلتوا؟ وبعضنا لو قال والده نذهب المكان الفلاني قال يبا أنا ما أحب المكان هذا. قمة البر هو أن يبدأ به، هو يتفقد والده. أعلم أن الوقت ضاق علي وربما لا يسعفني، لكن أوصي نفسي وإياكم أن تسأل الله أن يعينك، أن تسأل الله أن يعينك على البر، وأن يرزقك الصبر على غلظة والدك أو فظاظة والدتك. وربما صور الرحمة التي نحتاجها كثيرة، لكنني تطرقت لهذا الموضوع لأهميته في هذا الزمن. هذه المخيمات وهذه الملتقيات في هذه البلاد المباركة، أسأل الله قولوا آمين أن يديم علينا وعليكم جميعا الأمن والأمان. أسأل الله أن يديم علينا وعليكم الأمن والأمان. أسأل الله أن يديم علينا وعليكم الأمن والأمان. أسأل الله أن يحفظ بلادنا من كيد الكائدين وخيانة الخائنين. اللهم من أراد بلادنا بلاد الحرمين بسوء اللهم أشغله بنفسه، اللهم رد كيده في نحره، اللهم افضح سريرته واجعلها علانية يا رب العالمين. أسألك اللهم إن كان لنا من دعوة أن توفق ولي أمرنا سلمان لكل خير، اللهم أصلحه وأصلح به يا رب العالمين. وفق ولييه والمحمدين له لكل خير يا رب العالمين. اللهم شد أزره بعلمائه ووزرائه ورعيته يا ذا الجلال والإكرام. نسألك اللهم أن تحفظ جنودنا البواسل على ثغور البلاد وفي داخل البلاد وفي كل مكان. نسأل الله أن توفق رجال الأمن، ترزقهم الصبر والسلوان على مرابطتهم وعلى قيامهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق القائمين على هذا المخيم، نعم هذا المخيم المبارك، اللهم بارك لكل من أنفق فيه وقام عليه ودعمه وأيده. وأسألك اللهم أن توفق من حضر فيه وأن تعينهم على الخير رجالا ونساء شيبا وشبان يا ذا الجلال والإكرام. لا شك أيها الأحبة أن المكاتب التعاونية ترون أنتم شيئا من ثمرتها، فتذكر أن تضع لك لبنة في الحياة، لبنة في الحياة. يوم من الأيام اشتريت كتب مستعملة، أنا بيعت فاشتريت كتب مستعملة كمية، فجبت تلك الكتب عندي في البيت في المكتبة أفرزها، قديمة، كتب قديمة من 20 سنة وأكثر. فأجد في أحد الكتب فواتير، في أحد الكتب فواتير لأحد المكاتب الخيرية التعاونية. هذا الرجل توفي رحمه الله وقد كفل داعية وقد كفل يتيم وقد كفل حلقة قرآن وقد كفل. أبناؤه باعوا الكتب ولا يعلمون ماذا يوجد فيها. طالعت الفواتير فوجدت هذا الرجل باسمه موجود، لا أعرفه، لكنها فواتير كمية موزعة داخل بعض الكتب، داخل بعض الكتب.
انظروا هذا الرجل الصالح أين أخفى تلك الصدقات والأعمال الطيبات. أشرك أولادك معك. لما تذهب للمكتب التعاوني تقدم له كفالة حلقة ولا 100 ريال ولا 1000 ريال، أشرك أبنائك، حسسهم أنك صاحب صدقات. قل يا زوجتي يا أم محمد سويت مشروع كفالة طالب أو كفالة حلقة أو كفالة كذا أو كفالة أسرة أو كفالة كذا باسمش يا أم محمد. يا عيالي الله يا رب يوفقكم وتمشون على الخير وهم صغار، كل واحد حط له مشروع باسمه. انظر أثر ذلك. إيش رأيكم تأخذون هذه الفكرة وتعزمون على فعلها وتتذكرون أن الله يبارك لكم في ذراريكم. أسأل الله بأسمائه الحسنى أن يجعل هذه الكلمات واللقاءات وما قلناه اليوم منجيا لنا من كربات الدنيا ومنجيا لنا من كربات الآخرة. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا ولا حولنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك. اللهم اجعلنا بآبائنا بارين واجعل أبناءنا بنا بارين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رحمة من رحماتك يرق بها قلبنا وتدمع بها عيننا وتخضع بها نفوسنا ويتعالج بها كبرنا وغرورنا، وأن تجمعنا على الخير وتؤلف قلوبنا وقلوب إخواننا دائما على الخير. اللهم اجعلنا وإخواننا شركاء في القيام بأعمال آبائنا وأعمال أمهاتنا أحياء وأمواتا يا ذا الجلال والإكرام. أسأل الله أن يغفر لي ولكم. جزاكم الله تعالى خير الجزاء. بارك الله فيكم جميعا. إن قلت الصواب فمن الله، وإن أخطأت فأستغفر الله. أشهد الله وملائكته يا أهل أبها أننا نحبكم في الله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية. شكر الله لكم فضيلة الشيخ.